يسحبني متفق معاهم ومخبي ليا تما، هو عارفها، داكشي علاش مشيت لها. ما كاين والو من هادشي. ساليتو les départs، okay، كابر معنا واحد شويه اكشن. اللهم مشي ساليتو. عاوتاني الشركة ديال دانون دارت مسابقة جديده، ولكن بواحد الجائزة اللي كبر مما كتخيل. كيف ما كنعرفوا بانه كاس العالم ما بقى ليه والو، بهذه المناسبة قررت الشركة ديال دانون انها تخرج مسابقة جديده، واللي الا قدرتي تجمع كلمة مغرب فراك غتربح كره ديال الذهب واللي ساويه 10 المليون. وحسب التصريح ديال بعض المؤثرين انه الجائزة غيربحوها بزاف ديال الناس، ماشي غير واحد. ولكن هذه المسابقة ماشي اول مرة غدير في المغرب، حيتاش غير قبل واحد 8 شهور كانت كاينه المسابقة ديال دانون اصيل، واللي كانوا شاركوا فيها بزاف ديال اليوتيوبر بحال فاروق والعزة، واللي فتحوا فيها اكثر من 1000 دانون، ولكن ما طلع فيهم والو. حنا في هذه الحلقة غادي نتعرفوا واش بصح كاين الربحه في هذه المسابقه، وحتى الا كانت غادي نشوفوا شكون هو اول واحد ربح الكره ديال الذهب. واهم حاجة غادي نعرفوها كاملين في الاخر ديال الفيديو، واللي هو الحرف الغابر واللي حتى واحد ما عارف شنو هو. وبقاو متبعين معايا حيت غنعطيكم واحد الطريقة اللي غتقدروا تجمعوا بها هاد الحروف كاملين وبكل سهولة وبلا ما تضيع فلوسك. تبع معايا حتى الاخر باش تعرف الطريقه. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى. واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. مبدئيا قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال المسابقة، خصنا ولا بد اننا نرجعوا للاصل ديال هادشي. كيف ما كنعرفوا بانه الشركة ديال دانون هي شركة فرنسية، وبسبب الدعم ديالها ناضوا المغاربة وداروا ليها مقاطعه، وبالتالي الارباح هبطات بواحد الشكل اللي كبير. وباش الشركة تعاود تحيا من جديد، قررت انها تخرج مسابقة ديال الكاس الذهبية، واللي الا قدرتي تجمع كلمة اصيل فما عليك غير تواصل معاهم ومبروك عليك الربحه. ومع انتم عارفين بانه الذهب كيتعتبر شي حاجة اللي كبيرة عند المغاربة، الخطة نجحات والشركة بدات كتسترجع المكانة ديالها في السوق. ولكن مع المدة بنادم ولا تيعيق بالقالب وعرفوا بانه هادشي ما منو والو، وعاوتاني الشركة ديال دانون غطيح الارض وما بقى حتى شي واحد مسوق ليها الخبار. وهادشي غادي تكونوا كاملين لاحظتوه. ودابا بعد ما دازت هاد المدة كاملة، عاوتاني نفس الشركة ديال دانون فتحت الابواب لمسابقه جديدة، واللي هي اصلا علاش مديور هاد الفيديو. هادشي علاش بغيتك تبقى متبع معايا باش نوريك كيفاش تربح. كيف ما قلنا من قبل انه الشركة طاح ليها الدخل حيتاش بنادم كان مهتم غير بالمسابقه، مجرد période قليله ودازت. ودابا عاوتاني سيدات ويا سادات، الشركة خرجت مسابقة جديدة، واللي الا قدرتي تجمع كلمة مغرب فرك غتربح كره ديال الذهب. وحسب ما قريت في التعليقات انه الحرف اللي غابر هو الميم. وفي هذه المرة ما كايناش ديك الطريقة انه دانون كيوصل مقلب من عند الشركات، حيتاش راه خرجوا واحد l'emballage جديد واللي عليه واحد الخط صفر على الغلاقه باش واخا تضوي بال pile ما يبان لك والو. هادشي اللي كيزيد من المصداقية ديال المسابقة. والى حدود الساعة راه كاين زوج ديال الفائزين واللي هما هادو. انا مع حكم شيفور ديال الطاكسي، كنجي من الخدمه، خاصني ضروري نجيب الدراري دانون. ودابا جات اللحظة اللي غنوريكم فيها كيفاش تجمعوا هاد الحروف بلا تماره وباقل تكلفة. الخطوة الاولى وهي حاول انك تجمع زوج ديال الاحرف على الاقل. مثلا انت لقيتي الغين والراء، غتهبط للتعليقات ديال هاد الفيديو غتقول بانني لقيت الغين والراء. وواحد اخر غادي يلقى الباء والميم، غادي يهبط حتى هو وغادي يقلب على الحروف اللي ناقصينه، وبالتالي غادي يلقاك انت، وغادي تجمعوا هاد الحروف ما بيناتكم عن طريق انك تقول ليه يدوز عندك الواتساب ولا الانستغرام. وبالتالي انتم تعاونتوا ما بيناتكم وقدرتوا تجمعوا هاد الحروف باقل تكلفة. وما تنساش مرة مرة انك ترجع لهذا الفيديو باش تلقى الحروف اللي ناقصينك. وهادشي اللي كاين في الحلقة ديال اليوم. ما تنساش انك تخلي لنا الراي ديالك في هذه المسابقة، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.